راحت الأميرة زليخة الصباح بدأت بالبكاء على أميرها المحبوب الذي لم تره في حياتها. ذات يوم أخذت وردة من الحديقة فرأت في قلب الوردة وجه أمير جميل، وسألت مصيفاتها ورجال حاشية أبيها وكل من سافر إلى بلد بعيد عن الأمير، ولكن لم يستطع أحد أن يخبرها عن مكانه. لكن زليخة ازدادت بالأمير حبا فصممت على البحث عنه بنفسها، غير أن أباها السلطان منعها لأن ابنة السلطان لا تجوب أقطار الدنيا كالمتسولة، والأفضل أن تنسى هذه الفكرة.